بسم الله الرحمن الرحيم. فيديو النهاردة إن شاء الله هنكمل مسائل عن الجيومتريك ابليكيشنز. هندخل في مسائل ليفل 3 اللي هي أصعب شوية من المسائل اللي فاتت. المسألة اللي معانا النهاردة بتقول إيه؟ بتقول find the equation of the tangent to the curve x squared plus y squared equals 50 which makes an isosceles triangle with the two axes in the first quadrant. يعني إيه الكلام ده؟ نقرأ المسألة كده سنة سنة ونحاول نفهمها. بيقول لك انا عايز دلوقتي الايكويشن بتاع التانجنت، يعني هيبقى عندنا تانجنت، عايزين التانجنت ده يعمل ايسوسيلز تراينجل مع الايه، مع التو اكسسز. يعني لو انا عندي ده كده الاكس اكسس وده كده الواي اكسس، والكيرف بتاعي هو في الحالة دي هيبقى عبارة عن سيركل، بس انت مش لازم تبقى عارف شكل الكيرف. الفكرة كلها ان هيكون عندي تانجنت عند بوينت على الكيرف. التانجنت ده بيعمل isosceles triangle مع الايه، مع التو اكسسز. يعني مفروض ان ده كده يبقى isosceles triangle. امتى ده يبقى isosceles triangle؟ لما السايد ده equals السايد ده. طب امتى يكونوا بيساووا بعض؟ لما نيجي نتكلم عن البوينت دي والبوينت دي، فدي مثلا لو اسمها 0 و A، يبقى البوينت دي اسمها A و 0. طيب احنا دلوقتي عايزين نجيب ايه؟ عايزين نجيب الايكويشن بتاعت التانجنت لاين ده. طيب احنا اتفقنا لما نيجي نجيب ايكويشن بتاعت اي لاين لازم يكون معايا حاجتين: سلوب وبوينت. في المسائل اللي حليناها قبل كده كانت البوينت بتبقى اسهل ان احنا نجيبها عن السلوب، بس هنا هنلاقي ان السلوب حساباته هتبقى اسهل بكتير، لان انا يعتبر معايا 2 points على اللاين ده اللي هو A و0 و0 و A. مش مهم الفاليو بتاعت ال A هتبقى بكام، بس لكن لو احنا قلنا مثلا ان السلوب equals y2 minus y1 over x2 minus x1، نعوض بالبوينتس اللي عندنا. y2 هنعتبرها ب A، y1 هتبقى ب0، x2 هتبقى ب0، x1 هتبقى ب A. يطلع لي A over negative A، يطلع السلوب بكام؟ بنيجاتيف 1. يبقى انا دلوقتي قدرت اعرف السلوب بتاع التانجنت لاين ده طلع معايا بنيجاتيف 1. طيب دلوقتي بقى محتاجين نعرف بوينت على اللاين ده. طبعا البوينت 0 A مش هتنفعني، او البوينت A و 0 مش هتنفعني، لان دول فيهم unknown انا مش عارفه اللي هو الايه، ومش هقدر الاقي اي طريقه اللي انا ايه اعرف الانون ده. بس ممكن اعرف بوينت تانية اللي هي البوينت اوف تانجنسي دي، لان انا معايا الكيرف اللي هو اللاين ده هيبقى تانجنت ليه. فالبوينت دي لو عرفت اجيبها ومعايا السلوب هقدر اعرف الايكويشن بتاعه التانجنت لاين ده. فالبوينت دي لو سميناها مثلا x نود و y نود. عايزين نحسب البوينت دي، نحسبها ازاي؟ دلوقتي فاكر المسألة رقم 1 في ليفل 1 كان معايا سلوب بتاع تانجنت وكان معايا كيرف، كنا بنجيب البوينت ازاي؟ دلوقتي البوينت دي ليها تو coordinates، ليها الاكس coordinate مش عارفه والواي coordinate مش عارفه، فانا كده محتاج ريليشن يبقى فيها x نود وy نود. يكون معايا تو ريليشنز اربطهم ببعض اقدر اعرف الفاليوز بتاعت x نود وy نود. اول ريليشن معايا ان البوينت دي موجودة على الكيرف، يعني اقدر اعوض بيها في الفانكشن دي. يعني اقدر اقول ان x نود squared plus y node square equals 50. دي كده اول ريليشن. تاني ريليشن اقدر اجيبها ايه؟ ان انا لو جبت y داش وعوضت عن كل x ب x نود وكل y ب y نود، هيبقى السلوب اللي هو y داش في الحالة دي بيساوي كام؟ بيساوي نيجاتيف 1. يعني لو عملنا differentiation للإيكويشن دي هيطلع معايا 2x plus 2y y dash equals 0. فلو عوضت عن الاكس دي باكس نود والواي بواي نود، يبقى الواي داش بيساوي السلوب اللي احنا حسبناه وطلع معانا بكام؟ بنيجاتيف 1
equals 0. يبقى كده دي تاني equation قدرت اجيبها. هربط ال two equations دول ببعض، هقدر في الحالة دي اللي انا اجيب الفاليو بتاعة ال x node وال y node. طيب نيجي نحل ال two equations دول مع بعض. دي 2x node minus 2y node، يعني ممكن اقول x node minus y node equals 0. يعني بكل بساطة ال x node هي ال y node. تمام. يعني ممكن اشيل من هنا x node اكتبها ب y node، او اشيل ال y node اكتبها ب x node. يبقى هقول ان x node squared plus x node squared equals 50. يعني 2x node squared equals 50. يعني ال x node يا ب 5، لما بعد ما هودي 2 هناك هتبقى 25. x node squared equals 25، يعني ال x node ب 5 او ال x node بنيجاتيف 5. النيجاتيف 5 دي refused. من قبل ما اكمل، ليه refused؟ لان x node equals negative 5 معناها ان البوينت اوف tangents دي موجودة، هتبقى يا اما في السكند يا اما في الثيرد، وهو قال لي انا عايزها تبقى في الفيرست كوادرنت، عايز التانجنت ده يعمل لي isosceles triangle في الفيرست ايه كوادرنت. يبقى ال x node equals negative 5 هتبقى refused. هاخد ال x node equals 5 دي هعوض بيها في الفانكشن دي، او اعوض هنا بيها هنا اسهل، هيطلع معايا ال y node equals 5. يبقى دلوقتي قدرت اجيب البوينت اللي على التانجنت لاين ده. طلعت معايا بكام؟ طلعت معايا ب5 و5. معايا بوينت ومعايا سلوب، نقدر نحسب بيها الايكويشن بتاعة التانجنت لاين ده. فهنقول ان y minus 5 equals negative 1 في x minus 5. يعني y equals negative x plus 10. يبقى دي كده الايكويشن بتاعت التانجنت لاين للكيرف ده اللي بيعمل لي isosceles triangle مع two axes in the first quadrant. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.